بسم الله الرحمن الرحيم من المؤتلف لفظا والمختلف نسبا في الاسر الخليجيه لقب الفضل وهو لقب يطلق على اكثر من اسره منهم على سبيل المثال الفضل اهل عنيزه وهم من بني ثور من سبيع ولهم ابناء عمومه في بريده وقيل انهم ارتحلوا من بريده الى عنيزه عرفت الاسره بغناها وثراها وقد انتقل جماعه منهم الى نواحي متعدده من السعوديه هناك ايضا اسرتان تعرفان بالفضل في بريده ولا نسب بينهما، اما الفضل اهل حريمنه والرياض فهم من الفضول من بني لام من طيئ من قحطان، وهناك ايضا اسره تعرف بالفضل في الجنوب من غامد وزهران، وهناك ايضا اسره في الشمال تعرف بالفضل وهم من عنزه. في شرق السعوديه هناك اكثر من اسره تعرف بالفضل منهم على سبيل المثال الفضل اهل الاحساء، وهناك ايضا اسره من بر فارس يقال لها الفضل تسكن الدمام والخبر. الفضل اهل الزلفي من العصمه من عتيبه، واما بالنسبه للفضل اهل عنيزه من ثور من سبيع فلهم ابناء عمومه في الكويت، ومن الفضل في الكويت ايضا من الفضل اهل الفيحه ذريه فضل حسين الفضل من هذه الاسره النائبان السابقان نبيل الفضل وابنه احمد نبيل الفضل.